السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد إن شاء الله تستفدوا منه. فيديو اليوم غادي نتكلموا على العكر الفاسي أو دم الغزال. العكر الفاسي اللي شحال من واحد كيستغرب كيقول منين جاي، منين الأصل ديالو. كنبقاو نبحثوا مثلا الاصل ديالو كيفاش جاي. هذيك الغبره اللي كنشوفوا، هذيك البودر اللي كنشوفوها كتكون بريو، منين جايه؟ معظم الناس دابا حاليا كيستعملوا غير شقائق النعمان، او اللي هو هذا الورد، او اللي كيقولوا باللعمان، او شقائق النعمان اللي هو هذا الورد. كيكون احمر بحال هكا، وكينشفوه كيبسوه كيستعملوه يدقوه كيستعملوا به حاليا العكر الفاسي، وما عندوش اضرار بالنسبه للابو بالنسبه للاستعمالات اللي كيستعملوا في التجميل ولا اي حاجه. ولكن بالنسبه بالنسبه للعكر الفاسي الاصلي، هو اصلا مقارض. العكر الفاسي الاصلي مقارض. منين جاي هذاك العكر الفاسي؟ كيكون وعلاش كنلقاو فيه البريون، وعلى هذا اللي غادي نوري لكم دابا كيكون شكله اقرب للاصلي اللي نقارض. اصلا كيكون فيه واحد البريون هو على شكل طين، مثلا طين كيلقاو في مناجم الذهب. في مناجم الذهب داك الشيء لاش كيلقاو فيه بحال هذا البغيون. ها انتم شايفين واحد البغيون في البرودوي الاحمر اللي على شكل، هو كيكون على شكل طين، وكيطحنوه وكيكون فيه البريون لانه جاي من مناجم الذهب، وكان غالي كيتباع بالغرام بحال الزعفران بحال الذهب، وغالي هو اصلا الغرام. ولكن دابا حاليا راه نقارض. الا شفتوا شي واحد كيبيع ويقول لكم العكر الفاسي، نقارض هذاك اصلا نقارض بصفه عامه كاع ما كاينش. ولكن درك جميع سمو الدول وحتى في المغرب كيستعملوا هذاك شقائق النعمان او باللعمان اللي كيصنعوا منه العكر الفاسي، اللي كيتستعمل حاليا في لي برودوي، في الماسكات، في الماكياج، في شحال من حاجه. وداكشي باش بغيت نوري لكم انا هذا الشكل ديالو اللي كاين الاصل منين ينتجوه اصلا، وشكله الاصلي قبل ما ينقرض كيفاش كان، وعلاش كان فيه داك البريون، ومنين جاي اصلا. ان شاء الله تستافدوا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.